يسعد اوقاتكم اصدقائي الاعزاء، واهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. امبارح ولا اول امبارحه بالتحديد، الموسيقار المغربي نعمان الحلو حديث ال social media لما صرح وقال اني هو دخل عند اصعب واخطر نمر بالعالم، غناله للنمر، ارتاح ونام ولا صار اي شيء نهائيا. خلونا هلا نشوف شو حكى الموسيقار المغربي نعمان الحلو وبرجع لكم، تفضلوا. عطيهم لك تلعب مع النمر، تنغني له مع اصعب نمر كاين، النمر ديال Sibérie، اكبر ما كاين. ودخلت عنده وغنيت له، وملي غنيت له ارتاح ونعس. مثل ما سمعتوا شفتوا وتفاجأتوا، هذا هو الخبر يلي صرح فيه الموسيقار المغربي نعمان الحلو، صار حديث ال social media بالمغرب. نحن عنا بال social media العالم بتحب الفاينة، بتحب اني اذا سمعت هيك خبر فورا تكذبه. شو اني انت قاعد مع نمر عم بتغني له؟ ما هو معقول ابدا. صار يكذبوا الخبر، صار يكذبوا الموسيقار المغربي نعمان الحلو، صار التنمر عليه. وانا بعتقد اني نعمان الحلو مو بحاجة هيك خبر اذا ما كان مصداقية بالمية مليون. يستحيل اني يحكي كلمة، لانه بنعكس على اسمه، بنعكس على تاريخه الفني، انه انت عم تحكي كلام مو موثوق فيه، ما في شيء من الصحة نهائيا. هلا انا مشان ما اطول عليكم جبت لكم الخبر اليقين يلي كذب كل هالإشاعات، يلي كذب كل اللي يتنمروا على الموسيقار المغربي نعمان الحلو. شوفوا هذا الفيديو وبرجع لكم مرة تانية، تفضلوا. เสียงสูงขึ้นเลย อีดอก อีดอกมินูมินูอีดอกอีดอกอีดอก พี่เกอีดอก FX มวยไทยมันส่องอยู่ปะมองวันนั้นเนี่ยหรือว่า2 3 F นะเออม่วนสามยกนะโจโลมาเต้งใส่กันโป๊ะ จังมวยห้ายกอ่ะเขามองมวยสามยกมัน ตั้งไว้หน้าเนี่ยยกเร็วเต้งเงาเงาเงาเร็ว ชื่อเยอะเลยมันบู๊เลยแหละสามยกอ่ะโอกาสที่ อันนี้ เย็บเนี่ยมีเป็นแบบว่า ดิ้นหนีนะทำตูนเนี่ย เป็นมูที่ดนตรีที่คอเวลานะเขาเล่นนะเราเล่นนะ โอเค โอเค good one โอ้โหเวลาแล้ว Can you look at me? Can you look at me? You're so beautiful. สุดโทมิโน Yes. Très beau. สุดโทโบ Tu es très มิโนมิโน mignon. Tu es d'une beauté เซ incroyable. ลาคิวเล่นโอ้ละละโอ้ละละโอ้ละละอีดอกอีดอก Tu veux dormir. Tu es beau, ok. Alors, จังไก่หน่อยจังจังว่ามันไก่หูเลี้ยงหูเล้า เป็นไง รุ่นเล้าเนี่ยมันเลี้ยงอ่ะไก่ถ้าเท่ามากนะ เยี่ยมถ้าไทยใหญ่มาแล้วคนเวียดนามอ่ะพูดภาษาไทยคัดเสียเขาที่สองคนด้วยพูดภาษาเวียดนามเหมือน อายุ40ปลายเป็นไก่เนี่ยโอ้40ปลาย50 Sleep, sleep. เท่าไหร่ ใหญ่เท่าแล้วไง เท่าแล้วไปถ้าเกิดไปกินแค่ลูกค้า คนเกษียณครับอ่ะคนเกษียณเป็นให้60คนละหลายคนจะครูอ่ะแบบพูดภาษาอะไรแบบไปทำไง Can you take it from little bit from From far, the picture. Far. You can take from far, mister. From far. Go. Take from far. Going. سير يا سير، سير بعد، سير سير بعد بعد بعد. طيب وشو رأيكم هلأ يا جدعان يا حلوين يا متنمرين يلي كذبتوا نعمان الحلو، قلتوا اني ما في هذا الخبر نهائيا وعم بكذب وبيطير فيولة. كلمة عم بيطير فيولة بالسورية نحن بنقولها إذا واحد عم بيكذب كذبة كبيرة ما بتنحمل نهائيا، بنقول إني عم بيطير فيولة. يلي ما بيشوف بالمنخل بالغربال بيكونوا أعمى بالصوت والصورة. كيف نعمان الحلو متسطح فوق النمر والنمر نايم وعم بيغني له، وحتى حكى معه كمان بالإنجليزية وفهم عليه. أنا بدي أسأل نعمان الحلو ليش ما حكيت معه بالعربية؟ يمكن النمر مثلا ما بيعرف بالعربية، ممكن توضح لنا؟ هلأ في ناس رح تطلع تقول بال social media اي والله المدرب موجود، يعني ان المدرب النمر اكيد موجود، طبعا موجود، ما بده يدخل لعنده هيك لحاله. لكن كيف انت الك قلب تدخل؟ ياما بالسيرك أسودة أكلت مدربينا، وصارت بمصر كمان. فوتوا انتوا على اكتبوا على باليوتيوب اني والله كيف الأسد أكل مدربه، انتوا لحالكم تعرفوا. معناتها هي التجربة النمرية يلي خاضها نعمان الحلو هي بحد ذاتها بطولة. أنا ما بعمل هي التجربة النمرية والسما زرقاء، لأني إذا بدي أفوت لجوا من ورا شبك بدي كيس حفوضات حتى أضل إني أنا موجود. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. وحضرتك مش ده أسد برضه؟ يا سلطان، تعالى يا سلطان. تعالى يا سلطان. الباب منين؟ مش عارف الباب منين؟ اهو اهو. خليني احكي لكم هالقصة اللي بيحكونا اياها بالتاريخ، يعني اجدادنا. في واحد راح لعند شيخ قال له يا شيخ بدي اسالك سؤال، قال له تفضل. قال له اذا انت كنت عم بتصلي وطلع لك فجأة قدامك نمر، بتضل مكمل الصلاة ولا بتهرب؟ قال له اذا ضليت ماسك وضوي، ضليت على وضوي بكمل الصلاة. فهمكم كفاية. مين واحد بده يثبت يعني نهائيا؟ تجربة النمرية أنا ما بخوضها نهائيا، لكن أنا برجع بقول لا تكذبوا الخبر إلا تتأكدوا منه وتهجموا هذا الهجوم على شخص عنده اسمه، عنده تاريخه الفني، عنده ثقافته، عنده مصداقيته بالمغرب. جبت لكم الخبر اليقين هلأ، ويلي ما بيشوف مثل ما قلت لكم بالغربال بيكونوا أعمى. عن جد نعمان الحلو فاجأتني، مو فاجأتني، أنا بعرف الفيديوهات من زمان، لكن أنا حبيت أنزله، حبيت أدافع عنك، لأن العالم كلياتها نحن بال social media هلأ صار يعني المبتذل، بس شفنا خبر بدنا نعمل النقيض، بدنا نكذب، بدنا نسوي، حتى إني والله نحن عملنا موقف، نحن كتبنا، نحن انتقدنا. لو بتنتقد نقد بناء ما عندي أي مشكل نهائيا، لكن تجربتك النمرية ما بخوضة أنا والسما زرقاء. كل الحب والاحترام، bye bye. أنا خفت من النمر يا جماعة، سلام عليكم.